Ya Allah. Ya Allah Jalla Jalaluhu Sallallahu. Ya Allah. Ya Allah tamam Ya Allah. Ya Allah tamam. Ya Allah Ya Allah जनाब के दिन Ya Allah Ya Allah पंजाब में पंजाब का Ya Allah जो नहीं पढ़ने को हिदायत Ya Allah इसके को ताकि Ya Allah सब आपका मोहब्बत नसीब Ya Allah जो लोग तकलीफ में जो परेशान اللهم اغفر له وارحمه وأكرم له وسلم كما ينقى من الصدق ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا أنت التواب الرحيم وصلى الله على خلقه محمد وعلى آله وأصحابه اللهم انك عفو اللهم امين ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا اللهم نبه قلوبنا بالقرآن وزين أخلاقنا بالقرآن ونجنا من النار بالقرآن وأدخلنا في الجنة بالقرآن اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مورثا وعلى الصراط نورا وفي الجنة رفيقا ومن النار سترا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم صلى الله على خلقه محمد وعلى آله وأصحابه وبيته أجمعين آمين برحمتك يا رب. اللهم انك عفو اللهم اغفر لنا وللمسلمين والمسلمات والمسلمين والمسلمات يا الله جميل الله شكرا يا الله يا الله يا Ya Allah tukaribkan Ya Allah yaslik kita kama Ya Allah sabbi aqati muhabbat musifna Ya Allah اللهم نور قلوبنا بالقرآن وزين أخلاقنا بالقرآن ونجنا من النار بالقرآن وادخلنا في الجنة بالقرآن اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مونسا وعلى الصراط نورا وفي الجنة رفيقا ومن النار سترا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم صلى الله على خلقه محمد وعلى آله وأصحابه وبيته أجمعين آمين برحمته لا إله إلا الله